المنتخب الوطني المغربي للشبان، demi-finale دابا مع فرنسا. واش الحسابات ديال الماتش غادي تخليها انت كمدرب يعني 90 120 بيلانتيات بحال اي ماتش ديال خروج المغلوب، ولا demi-finale عندها حساباتها بوحدها؟ دابا انت واجهتي بزاف ديال المنتخبات وبزاف ديال المدارس. من خلال الانطلاقة من الاول، حنا قلنا المدرسة الاسبانية كاين تشابه شوية مع البرازيليه، كاين تشابه مع المكسيكيه. هادو كلهم مدارس. دخلنا في واحد المدرسة اخرى. كوريا. اللي هي كوريا الجنوبية بالنظام ديالها وبديك السرعة وبهذا، ثم دزنا لامريكا اللي سي اليوم عندك ماتش مع مدرسه. انا غنسميه حنا مع حنا. علاش؟ حنا مع حنا، لان حتى ذاك المنتخب الفرنسي اللي تما الاغلبية الساحقة ديال اللاعبين ديالو، العروق ديالهم والمسائل ديالهم كلها جاية من، يعني كتلقاه حكاو لكم فرنسي جنوب الصحراء ولا كتلقاه. ولكن زيادة اخرى، واخا تقول لي اللي قلتي، كاين ذاك العرق ديال واحد المجموعة ديال اللاعبين الفرنسيين، كاينه في المنتخب الاولمبي وكاينه في الحرف ديال ديشون وكاينه في كل شيء. في كل شيء. كاينين اللاعبين اللي كيمتازوا بواحد الطريقة ديال. حنا اليوم، انا كنقولها لك، حنا اليوم لاعبين مع حنا. ما معنى حنا؟ المنتخب اللي حداك منتخب ماشي امريكا، ماشي اسبانيا، ماشي تيلعب حتى هو هذا اللعب ديال اللي عندك انت، كيطير فيه، هو تيعرف يلعبو. جلس معاك حتى هو يقدر، كي قلتي نتايا. حتى هو يتسناك. راه انت اللي خديتي منه داير شي حوايج. في يتسناك و même temps يلعب معاك لعب ديال défense. انا شفت la taille ديال الدراري ديال فرنسا كيفاش دايرين بال milieu terrain، ب les attaquants اللي كيتوفروا عليهم. فريق منتخب اللي ما داش حتى هو واجه منتخبات وتعذب باش يوصل لهذه المرتبه. انت وصلتي عند واحد المنتخب اللي كيطير في القراءة ديال les adversaires، هما الفرنسيين وبالمدربين ديالهم. ديوميد. كياكلوا، كيفطروا بالصباح بالخطة وكينعسوا بالخطه. ما كاينش ذاك الاعتماد ديال الفنيات. انا لا اظن شتي شي فنيات عند المنتخب الفرنسي بحال اللي شتيها عند المنتخب المغربي. لا. l'individualité كاينه عندنا حنايا اللي كتقدر تفك المدرب وتفك. ولكن ديك الصرامه التكتيكيه وداك الشيء. Voilà، عندك الزابيري وعندك واحد العدد كبير ديال جاسم. ديال الدراري اللي في اي لحظه. دابا انا بالنسبة لي انا من نصف محاولة سجلنا ذاك النهار على امريكا، حيت الكره اللي غيسجل الزابيري ذاك اش كيدير تما، كيفاش تواجد في ديك البلاصة بالضبط، كيفاش جابها الوليد الاخر بال talonnade، وكيفاش ثم الهدف الثاني والهدف والثالث كاع خلاص. الثالث كاع خلاص. باش تامن وتمشي في دوك الدقائق وتمشي تغامر، تمشي عندهم حتى ال carré 18، ها هو الخطا دار ولكن استغليتيه. اليوم هذا المنتخب هذا غادي يقرا عليك من الماتشات الاولين اللي كنتي كتلعب حتى الاخر ماتش اللي لعبتيه مع سميتو مع امريكا، وهذا هو الفرق. انا اليوم ما غنواجهش واحد المنتخب اللي عامر بالكويريه وكيشدوها وكيديروا، لا. ماشي بحال الاسبان. الله يعطيك الصحه. ماشي بحال البرازيل، ماشي بحال المكسيك. انا اليوم وماشي تبع امريكا تا هما les dribbleurs. انا اليوم لاعب مع منتخب كيعتمد تا هو على القوة البدنيه، على ال marquage strict، اغلاق المساحات وتفرج فيك. انت تفرجتي فيه وهو تفرج فيك. نفسرها اكثر بهذه اللغة ديالنا حنا اللي كنهضروا، واخا ما دوك المصطلحات التقنية ما عنديش. دابا واحد المنتخب اللي انت ملي تكون لاعب ما تثقش انه يقدر يكون عندك انت لحظات قوة وهو لحظات ضعف. Voilà، غادي يكون يقدر يضربك في اي لحظة حتى هو. انا كنظن كيف حتى انت كنتي كدير الاخرين. بالنسبة لوهبي، على حساب كيفاش لعب مع امريكا وحتى مع كوريا، خلا شوية هذا، وهما اللي كانوا سباقين للمحاولات، لا امريكا ولا كوريا الجنوبية. مع كوريا حنا اللي ضيعنا في الدقيقة الاولى. اي، ولكن حتى هما ديك الرجعه. Voilà، حتى هما مشاو. امريكا la même chose، حتى هما هجموا عليك وداك الشيء. ولكن اليوم هذا المنتخب هذا انا لا اظن بانه غادي يخلي لك مساحات، غادي يدير لك واحد الدفاع اللي هو واقف ويزيد عليه milieu terrain اللي هو كيضارب وكيدير plus attaquant ولا هذا، ويلعب معك هذاك اللعب اللي كي قلتي نتايا. انا المباراة بالنسبة لي فيها 120 دقيقه، تا هو ذاك المدرب يقول لك انا ما نخليش مساحات. ثم sois sûr certain اليوم غادي يكون marquage بالنسبة لهذوك الوليدات، بحال دابا الزبري اليوم ولا هذا. بز منك تلقى لعابه اللي في عوض يمشي ليه واحد كيمشيو ليه جوج، يكونوا سباقين. صعيبة على كلا الفريقين المنتخبين، لا ديال المغرب ولا ديال فرنسا، حيت الا درتي la comparaison تكون غلطتي. الا درتي فرنسا وقلتي حنا ربحنا اسبانيا وربحنا هذا، غلط. لا، لا علاقه. لا علاقه، لان هذا المنتخب الفرنسي بالضبط منتخب اللي كيلعب. انا نعطيك مثال، واخا هو ما خصوش يتعطى. نهار اللي وصلنا حنا demi-finaliste مع فرنسا عرفنا بان دخلنا لواحد l'école اللي هي ما كت شنو هي عاوده؟ l'école. école. الله يرحم. كنا نقدروا نلقاو منتخب كرواتيا في الطريق ديالنا ولا ونربحوه، كيعتمد على داكشي ديال الفنيات هذا ولا هذا. دخلنا لواحد المدرسة اللي ما كتعتبرش هي. مشات معانا باللعب اللي حنا كنديرو. هو هذاك هو اللي كيديروا حتى هما. هاك. انا غادي نبقى معاك شويه، ما نخليش ديك سميتو. عندي مبابي وعندي عندها عندي اللي غادي يجي في واحد اي لحظة يقدر يدير سميتو. اذا حنا المدارس تختلف، والمقارنة لا يجب مقارنة بتاتا بهذوك الوليدات والماتشات اللي لعبوا، وخصوصا الماتش الاخراني مع امريكا. راه ما غيكونش عنده هذاك الماتش، ما غاديش يكون مع فرنسا اليوم. الماتش اللي داز ما غتكون عنده علاقة بهذا الشيء. بتاتا منير. ولا بغينا نديروا ذاك الحساب ديال ذاك الحساب البليد، راه امريكان راه ربحوا فرنسا ب 3-0، حنا ربحنا امريكان. لا والو والو. انت الى عاودتي الماتش ديال فرنسا وامريكا وتشوفهم كيفاش ربحوا، وغتعاود الماتش ديالك حتى كيفاش ربحتي امريكا. حتى الدقيقة 87 هما. voilà، راه كاين تبتي معاهم، غير هو كنتي plus fort عليهم. ماشي plus fort، ما ضيعتيش les occasions. ما ضيعتيش les occasions، هذيك la force كانت في هذوك les occasions. ما كتكونش plus fort ولكن ما كتضيعش les occasions اللي كيجيوك. هذا هو الفرق اللي كان عندنا في هذا le tournoi منين بدات. الحمد لله الدراري، وكاينه هذيك القضية اللي قلت لكم انا، هذيك الدراري زاعمين، الدراري اللي تيقدروا يديروا، ملي كيبغي يدير un dribble كيدير un dribble. و l'action ما كيبغيش. وملي كيبغي يتوغل في ال côté droit ويدير un dribble وسط ال carré تيمشي يدير. حتى القضية ما كاينش le déchet. لا، c'est rare، c'est rare شوية تيكون في ال milieu ملي كيبغيو يخرجوا الكره ولا شي حاجه. قليل. ولكن قليل. داكشي ديال كابتن ماجد. راه هاد قليل منير اللي كاين، وهذا الشيء اللي كنعاود لك عليه راه هو اللي خلاك توصل demi-finaliste. راه كون كان déchet بزاف والاغلاط بزاف ما توصلش ل demi-finale. انا بغيت ناخذ واحد الحاجة من التصريح ديال محمد وهبي وحتى من الاصداء اللي جاية من تما. سالت الفرحة ديال الماتش د ميريكان هذاك النهار، غد ليه كلشي صباح هكا، كلشي صباح les entraînements ديال demi-finale. واش حاجة ايجابية هذه؟ على بالك شحال ايجابيه؟ منير كتقول لي ايجابيه. لا، حيت بعض المرات تقدر.